على راسي. الحقني يا ابو شريك، صابني داء ما له اداء. ايه خير ان شاء الله. قاعد بيطلع الحكي من ثمي بصراحة وبصدق، مش قادر اكذب ابدا. طب قل لي شو رايك بالحكومة؟ الحكومة؟ الحكومة زي طيري طيري طيري. طب فكرك في اصلاح في البلد ولا حكي فاضي؟ خلي الاصلاح يحطوه في طيري طيري. طب اسمع، في شغلة من زمان نفسي اعرفها. اختي ابتهال بدنا نجوزها، بتقبل فيها؟ ابتهال يا ابتهال، ابتهال يا اخوك عدادها قالب. شو؟ غصب عني يا جبر، لا تتهور. وطيري يا ابتهال طيري.